बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि वल अइम्मतिल मुहद्दिसीन। मेरे मोहतरम दोस्तों और बुजुर्गों, दारुल उलूम देवबंद के शेखुल हदीस उस्ताद मोहतरम मुफ्ती सईद अहमद साहब पालनपुरी दामत बरकातुहुल आलिया उनकी सनद हदीस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तसल्सल के साथ वीडियो की शक्ल में आपसे बात फरमाई। باب قول الله تعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد القسطاس والعدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. فضيلة الشيخ المفتي محمد سعيد أحمد البالنبوري حفظكم الله وأكرمكم في الدارين، حدثكم فضيلة الشيخ فخر الدين رحمه الله تعالى عن فضيلة الشيخ شيخ الهند محمود الحسن رحمه الله تعالى وحدثكم فضيلة الشيخ عبد الحق العظمي حفظكم الله وأكرمكم في الدارين عن فضيلة الشيخ شيخ الإسلام حسين أحمد المدني عن فضيلة الشيخ شيخ الهند محمود الحسن الدوبندي عن الشيخين الجليلين الكريمين عن شيخ العلامة قاسم العلوم والخيرات محمد قاسم النانوتوي والشيخ علامة الفقيه العصر رشيد أحمد الجنجوهي، وهما يرويانه عن العارف بالله الشيخ عبد الغني المجددي عن مولانا الإمام الحجة الشيخ محمد إسحاق الدهلوي عن الشيخ عبد العزيز الدهلوي عن العارف بالله الشيخ ولي الله أحمد بن عبد الرحيم النقشبندي قال أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي قال أخبرنا والدي الشيخ إبراهيم الكردي قال قرأت على الشيخ أحمد القشاشي قال أخبرنا الشيخ أحمد بن عبد القدوس المنشاوي قال أخبرنا الشيخ محمد بن أحمد الرملي عن الشيخ زكريا بن محمد أبي يحيى الأنصاري قال قرأت على الشيخ الحافظ الحجة أحمد بن علي بن الحجر الأسقلاني عن الشيخ إبراهيم بن أحمد التنوخي عن الشيخ أحمد بن أبي طالب عن الشيخ السراج الحسين المبارك عن الشيخ عبد الأول بن عيسى الهروي عن الشيخ عبد الرحمن بن مصفر الداودي عن الشيخ أبو محمد عبد الله بن أحمد السرخسي عن الشيخ أبي عبد الله محمد بن يوسف الفربري عن الإمام الجليل الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي البخاري رحمهم الله تعالى ومتعنا بفيوضهم وعلومهم آمين. قال حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فذيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي سرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أجمعين قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم। नाज़रीन, इस तरह के दिलकश दीनी बातें हासिल करने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में घंटी के निशान को भी दबा लीजिए ताकि हर नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे, और वीडियो को लाइक भी कीजिए। इस वीडियो को शेयर करके दूसरों तक पहुंचाने में हमारी मदद कीजिए, और हाँ, कमेंट ज़रूर कीजिए कि किस किस ने इस वीडियो को देखा और आपको वीडियो में कौन सी बात अच्छी लगी। आपका छोटा सा कमेंट हमारे लिए दूसरी वीडियो बनाने में हिम्मत अफजाई का काम देगा। जज़ाकल्लाह।